السلام عليكم المتتبعين ديال اسلام وبسام، ياك اسلام وبسام؟ هي هذيك. على سلامتنا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى سلامة اختي فاطمة الزهراء. جاية عندي المحل فين كنخدم وقلت لها والو تنوضي ديري واحد الفيديو، حيت غبرات من اليوتيوب دابا عام تقريبا هذه واخيرا باش غبرتي، وكلشي كيسول فيها. شحال من واحد كيصوني عليا فين فاطمة الزهراء، فين فاطمة غبرت الزهراء. مده حتى الختانه ديال ريان ديال ولد تيتيش، وعاد رميت الفيديو عاوتاني وغبرت. ايوا دابا جات عندي وقلت لها نوضي نصوروا واحد الفيديو نوريو المتتبعين تشبيك. رمضان قريب ان شاء الله، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وبطولة العمر يا ربي، ونتمنى تشجعوها وتزيدوها للقدام. ايوا راه شفتها باغا ترجع للور القناة، صافي واقيلا ما بقاتش ياك. السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. عواشركم مبروكه. كي درتو مع الاستعدادات؟ انا ما كندير لا استعدادات لا والو. زعما انت اللي ناقصه. مازال جيت عند مليكة كما شفتوها، هي راه خدامه تبارك الله، هي واختي فاطمة خدامين. قلت لها جي علميني التشباك ديالك، التشباك ديالك تبارك الله راه ما كنعرفوش، كنت كنشبك معاها. حمقاتني المتتبعين، حمقاتني. اللي صايبتها لها كترميها الجن، قالت لي لا ماشي هي هذيك. نصيفط ال client هذيك الجرانه اللي دايرة، كتقول لي درتي شباكيه بحال الجرانه. قلت لها اختي انا هادشي اللي كنعرف، وكنعيا ما ندير، الله يجيكم راه دابا داري، كنعيا ما ندير التشباك ديالها والو، ما كيبغيش يصدق ليا في يدي والو. والله المتتبعين ديال اختي فاطمة الزهراء اللي بغات تشباك، ها نتوما نشبك معكم بطريقة قربي لها يسرا باش تشوف والو ما كيصدقليش التشباك ديالها. ها نتوما ياك كتجي ورده، ها انا نعاود قدامكم ونعاودو، تتشدي وحده وتلقي وحده وتشدي وحده، وهادو كيتعاطاو بالظهر، كيتعاطاو بالظهر. ها شتي والو كتوقف لها تبارك الله الشباكيه، انا والو ما كتبغيش دير ليا كاع. انا كندير واحد الشباك ساهل، ولكن ما كنديرش 5، كندير 6. كنلمط هكا، راه باغا نشد شي وحده تخدم معايا تشبك معايا. صافي هكا كندير لها هكا صافي هكا ونخلي. ايوا ربي باش ماشي شباكيه. نزلي شوف لا لا ما نديرش ربي هذا واش ماشي تشباك. حطي ديالك، حطي ديالك دابا باش تشوفي. غير هذا خصو يوقف، يوقف حتى هو. ايوا غتجيني خاوية في الداخل. ماشي فكرونا هادي. قلت لي جمع لي ديك الجرانه ديالك. ايوا واش غنقول لكم المتتبعين؟ وكنقول لها هانتي وريني، قالت لي لا تعلمي من يدي، هي راه واحد الحاجة. لا انا ما نعرفش نوريك في يدي والله. كتقول لي شوفي شنو كيفاش كندير انا باش. انتي شوفي كيفاش كنديرها. ما شتي انا التشباك ولا تبارك الله. عرفتي شنو؟ لا هي كتخدم الشباكيه، وخصوصا بعض المرات راه كتخدم على طول العام، راه الا جاتها la commande في وسط العام بلا رمضان كتخدمها، فهمتي؟ وكتخدم كميات كبار. الشباكيه الناس ماشي كياكلوها غير في رمضان، كياكلوها حتى برا. بالعكس، لا بالعكس والله يا اختي، لا بلا رمضان كتعجبني انا. انا دائما عندي في الفريكو دابا، قالوا لي بصح الفريكو ما كيوقع حتى حاجة، بصح حتى حاجة والله. الا يلاه تسالات ليا ديالي، هاي الخمجات ديالي يا سيدي. شو كي دارت لها، شو كي دارت لها، طرقات لي هذا الفاصل. ايوا باش غنحط انا ال client يا صوت نزيز ورنزيز خنين والله. يا اختي واخا نجلس معاك 70 عام ما نتعلمش داك التشباك ديالك. لا غتعلمي. انا دغيا فاطمة كدير اختي التشباك ديالها، التشباك ديالي ديالك. ها ايوا شتي ولكن قريب ليا، قريب كدير التشباك القديم فاطمة. ايوا بصح كل واحد كي كل واحد عاوتاني وحده. علاش لا؟ وانت دابا كتعرفي تشدي الششوار وكدوزيها، كنضرب الششوار النسيمه ولا ريحه حتى كنايا سبحان الله والو عييت. كل واحد وحرفتو. انا بصح الحلاقة واخا ما عنديش الدبلوم وهذا، ولكن عندي مع الحلاقة، يعني la coiffe راني مزيان فيها. خصني نشجعوني نمشي ندير الدبلوم، نقرا شي شوية نعمر الوقت. ضروري نوض نديرو الدبلوم ان شاء الله. هي راه اتفقنا، هي تشد الدبلوم ديال تكون حلاويه، ايوا وانا نشد الدبلوم ديال هذا باش. ايوا حتى الا سهل علينا الله نبغيو نحلو شي محل يكون الدبلوم. انا راه تعلمت بلا دبلوم بلا قرايه بلا والو. ايوا حتى انا الحلاقة راه بلا قرايه بلا والو. شتي غير الميول ديالك فين مشيتي وصافي، هادشي اللي كاين، داكشي اللي بغيتي وصافي. شي انا الحلوة كنت كنمشي عند شي واحد كناكل الحلوة كنسولو شنو درتي المقادير، المقادير شنو درتي، نصايب الحلوة اللي خسرت هاني كليتها، اللي ما خسرتش انا. شحال هادي بصح حتى انا كنت عندي مع هادشي ديال الحلوة وهذا، فاش كنت ساكنة في كازا يعني وقتي كامل كنعطيه الحلوة والكوزينه وهذا. ودابا ان شاء الله المتتبعين ديالنا تابعوا الفيديوهات ديالنا انا وفاطمة الزهراء، تشوفوا فين غنمشيو، تشوفوا انت حرقتي لنا المراحل اصاحبتي. حاجة. ولا انا ما نحرقش، ما يعرفوش واش الحريق واش كنت واش. المهم تابعوا الفيديوهات ديالنا. عرفتي هاد السيمانة بصح غتكون مطرطقه، تكون مطرطقه بزاف ما يتشاف. مع الناس العزاز. مع الناس العزاز. ما كنتش انا عواله نقول لكم حتى حاجة، هي اللي لا غير خليهم باش يراقبوا الفيديوهات ديالك. راقبوا. المهم ابتداء من غدا، ماشي غدا، بعدو ابتداء من بعدو راه كما قالت لك راقبوا معنا ان شاء الله. راقبوا، غادي نطلقوا شي live، ضروري نطلقوا شي live في القناة ديالك، حيت ال live كيطلع شوية القناة ياك. نساوني الناس غدا ان شاء الله في الليل نطلقوا لهم live. بصح الناس اللي غادي يشوفوا، الناس اللي غادي يشوفوا هاد الله سمحوا لي والله انا من البارح بالليل راني مكوانسيه من ظهري، الله يمشي. اللي عنده شي دواء ديال الظهر يقول لي فاطمة في ال commentaire، والله الا بصح غير ما يكونش داك الدواء ديال العرب صافي يكتب ليا دواء باش دواء هادشي اللي كاين، ما يقوليش سكينجبير ولا شي لعبه بحال هكا حيت ما غنديرهاش. ما سكينجبير ما نعرفش كنديرو في القهوة العصير ما عمرني درتو مع الحليب، هذاك الخضر ديريه مع الحليب، طحنيه مع الحليب كيجي كلشي حتى العصير تيعطي واحد المذاق. قالت لي خالتي دي معاك سكينجبير للحمام وتوزي على ظهرك. هذا دابا شفتوا واش قلت لكم انا سكينجبير بحال هكاك ما اما بحال هكاك بصح ديريه مع القهوة. العصير ما عمرني جربته، العصير القهوة الحليب وكلشي تيجي ما عمرني جربته. العصير الحامض الليمون فرمي فيه شوية ديال الحامض كيجي واعر ديال سكينجبير خضر. دائما عندنا حنا دابا سكينجبير خضر. ماشي انت يا فاطمة، غير سكتي انت ما كديري، سكتي انت ما كديري والو. غير فاطمة انت غا سواج زوين. يلاه دراية كندير راه ظهري تقربت. لا بصح الله شتي دابا انا جيت نهار الجمعة في الليل والسبت واليوم الحد، وقت ما جيت كنلقاها في المحل خدامه تبارك الله. باش تعرفوا بلي طرفت الخبز والله ما ساهل. شكون اللي مسكينه والبرد وهذا. المهم شوفي الا خاصك شي حاجة ما كاينش اللي يعطيك، ما كاينش والله، ما كاينش على دراك ولا على راسك وربي سبحانه. وبصح بنادم يقفض على دراعو، داكشي اللي كاين. والناس اللي كيسولوا على فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء راجعه لكم ان شاء الله. دابا ضروري مرة بقى نهرب عندها الناس باش دير فيديو. راه سالات دابا شغالها في مريرت. ساليتي شغالك في مريرت؟ لا ساليت دابا غير كنت شعبان. مرة الشغل الكبير راك ساليتي. ساليت وكاع ما شاركتو مع المتتبعين، خليتها دابا نشاركو معاهم قريب ان شاء الله. لا كون شاركتي معاهم الكواليس، كون شاركت اللي كان شادها. شوفي واحد الشباكيه فين مخشيه. فين ديالك نيت واقيلا؟ لا ماشي ديالتي، ديال ماما. لا ما بقات حتى وحده ديالي. لا كلشي ديال كلهم كانت كدير ديالي انا هكا كتقتلهم بحال اماني نبقي فيها. كدير لهم كنحطهم انا كدير لهم هكا دغيا كتعوج لهم الكماله. ولا عاوتاني واش تصيفطي لل client ديالك شي حاجة مقاده؟ لا صيفطي كيشوفوا بحبه حبه ربي والله العظيم. فاش كتكون شي وحده، انا فاش كنبغي ندير الشباكيه يعني الراس ديك الساعة فاش كانت حياتي هي اللي كتصايب هذا كتعجن كنشبك معاها داكشي راه زعما تاع الدار اللي صايبناها ناكلوها. لا انا غنصيفط لك الشباكيه على حساب. ياك اي والله يعطيك الخير ان شاء الله. على حسابي غنصيفط لك الشباكيه باش غدوزيها. الله يعطيك الخير، الله يسهل عليك. ايوا اش غنقول لكم، هذه طليله خفيفة عليكم وما تغبريش، خصك توعدي المتتبعين. دابا شريتي التليفون، كان التليفون اللي داير لها المشكل تهرس ليها وبقات مسكينه كتخطب غير بنوكيا. هكا شحال كتجي كتعايرني كتقول لي شتي هاد التليفون عندك كاع ما كيسمعش. كنقول لها كون زعما شيط عليا الخير نشري لك التليفون، ولكن كتقول لي بالشلحه، كتقول لي لقيتي فيا المصيبة كون شيط عليا كون راني شريت لك التليفون ولا عطيتك شي واحد من والو. ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن فين ما جا الخير ينفع، الحمد لله على كل حال. كانت كتوصل ليا سلامكم. لا دايما كيسولوا فيك والله الا شحال من وحده كتصوني عليا كتقول لي فين فاطمة الزهراء غبرات فين حياة، كنقول لهم صافي فاطمة الزهراء ترسلات التليفون داكشي باش ما بقاتش كتصور، راه في مكناس. قلت لهم حياة راه مع الصالون ديالها. ايوا والله لك الحمد. ايوا كانت هذه طليله خفيفة ظريفة عليكم كما قالت لكم مليكة. شوفي المتتبعين شاركي معاهم الروتين اللي كديري مع بناتك، نوضي في الصباح شاركي معاهم واخا غير البيض ومطيشه، واخا غير اتاي والخبز وزلافات الزيت، داكشي البساطة كيما البساطة ماشي ضروري حتى نعمروا الطبلة. انا وليت كنشارك معاهم داكشي اللي كاين، كيقولوا لي شاركي معنا داكشي اللي درتي. اللهم لك الحمد. ودابا راه غبرت عليهم شي 4 ايام هادي، ولكن دابا نرجع لهم ان شاء الله غير مع الخدمة وهذا داكشي باش غبرت ان شاء الله. ان شاء الله كما قالت لكم مليكة راقبوا هذا الاسبوع ان شاء الله الرحمن الرحيم. كاينين بزاف ديال المفاجآت وغادي نكونوا مع ناس عزاز وعزاز علينا وعزاز عليكم ان شاء الله. وخليكم. هما البريوات ما وريتهم لكمش، راه خدمتهم سبقت البريوات هما الاولين، لقيتها الصباح بصح عاد بديت الشباكيه البريوات ديال اللوز داكشي مفين يا المتتبعين. هانتوما finition والبريوات صغار غزالين على مسيناتهم، البريوات بالورقة ديال البخار كتلعبي بها كيما بغيتي. هانتوما زوينة تبارك الله كما قالت لكم مفينيه نقيين، ماشي دوك البريوات الكبار ولا لا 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 كندير داكشي صغير كترمي وحده في الفم تتمشي صافي مزيانه. لا لا الصراحة زعما بدون مجاملة، وليت كندير داكشي صغير ياك. الصراحة بدون مجاملة، ماشي كنقولها لا فوجه، ولكن بصح vraiment خدمة مليكة تبارك الله عليها متقونه وبزاف بزاف. يعني الا خدمت لك مليكة لا في الحلوة لا في ال ménage ديالها لا في جميعها الدار لا بزاف ديال الحوايج، الا خدمت مليكة شي حاجة راه خدمتها من القلب، وإلا ما بغاتش راه ما بغاتش صافي كترجع للور، ولكن ما كتغش كتقول لك لا صافي كترجع للور. ولكن الا خدمت رحم الله من عمل عملا فاتقنه. خدمت البارح العام الفايت مع المتتبعين الناس ديال الخارج والناس ديال المغرب، وهاد العام تبارك الله رجعوا ال clients ديالي كاملين. عرفتي علاش؟ رجعوا حيت ذاقوا خدمتي حيت بال qualité. ها شنو خدمة متقونه، خدمة متقونه. هي كتقول خدمة ديال الزنقة ولا ديال كتقول لك الا انا نغش ما نخدمش كاع. لا لا دابا راه حتى قلت لك حتى في الشغاله ديال اليومية ديال الدار انا جلست معاها وجلست معايا وعرفتها، الا ما بغاتش دير شي حاجة راه صافي كتجلس كتشد التليفون ديالها، ولكن الا نات بركات كرماليكا صافي حيدوها ملكه. صافي راه نات ملكه، والله يخلي لها صحيحتها ويخلي لها وليداتها ان شاء الله، ويدير لها البركة في عرق كتافها ان شاء الله. انت الله يخلي لك وليداتك. امين. الله يسهل عليك ويعاونك في الزمان. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل على الجميع، الله يسهل على الجميع ويدخل علينا مبروك ان شاء الله، يدخلهم عليكم ربي بالصحة والسلامة طول العمر ان شاء الله. داكشي اللي كاين نصوموا ربنا ان شاء الله بالصحة والسلامة ان شاء الله الرحمن الرحيم. وخليكم معنا الفيديو ولا live جديد غدا ان شاء الله. السلام عليكم.